Salut chers élèves, j'espère que vous allez bien. في هاد الفيديو ان شاء الله غنشوفوا طريقه حساب النقط ولا معدلات نتاع الدوره انطلاقا من المجموعه نتاع خص يكونوا عندنا بزاف نتاع جمعنا بزاف نتاع المعلومات على كل ماده وبزاف ديال النقط على كل ماده. دونك هذه طريقه سهله وبسيطه، تبعوا معايا غادي نشرح لكم وغادي يخرج لكم المعدل هو هذاك. ولكن اول حاجه خصكم تعرفوا المعاملات، حيت المعاملات هما اهم حاجه باش حيت كنضربوا كيساعدونا باش نحسبوا النقاط. المعاملات نتاع كل ماده، دونك المواد هذه غير طريقه وانتم غادي تطبقوها على سواء جيدا مشترك علمي ادبي ولا ثانيه باك ولا اولى باك، كل قسم وكتختلف المعاملات من قسم لاخر. دونك اغلبيه المواد اللي كيقراوها الجميع هما اللغه العربيه، الفرنسيه، الانجليزيه، الاجتماعيات، الرياضيات، علوم الحياه والارض، الفيزياء والكيمياء، التربيه الاسلاميه، التربيه البدنيه، المعلوميات، الفلسفه والمواظبه والسلوك. تري بيان. دونك عدد الفروض كيختلف من ماده لاخرى. كاين فضل اللي فيه 4 النقط، كاين فضل اللي فيه 2 النقط، كاين بلوتو كاين ماده اللي فيها 3 الفروض، وكاين ماده اللي فيها 2 الفروض، وكاين ماده اللي فيها 4 الفروض. دونك هذا عدد الفروض انا درت لكم باش نطبقوا عليه الحساب ولا القاعده. دونك على بركه الله غناخذوا ليكزامبل ديال اللغه الفرنسيه. دونك اللغه الفرنسيه فيها 4 الفروض بالنسبه للادبيين وحتى العلميين، ما عدا الايكونومي عندهم 2 فروض. دونك الفرد الاول، الفرد الثاني، الفرد الثالث، الفرد الرابع. كي غندير نحسب والطريقه اللي غنعتمد باش يخرج لي المجموع والمعدل نتاع الدوره. دونك على بركه الله في اي ماده كما بغى يكون عدد الفروض كنديروا الفرد الاول، غناخذوا هذا كاكزامبل كمثال، الفرد الاول زائد الفرد الثاني زائد الفرد الثالث زائد الفرد الرابع تساوي داك العدد اللي كيخرج لي كنقسمو مثلا تساوي هذا غيعطيني على 4 تساوي هذاك العدد المجموع اللي غيعطيني هاد 4 الفروض، هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا تساوي هذاك المجموع اللي عطاني غادي نقسمو على 4 على عدد الفروض، غنقسمو على 4 اللي غيكون هو معدل الماده. من بعد ما كنسالي هذاك معدل الماده كنجيب هذا المعدل اللي خرج لي هنا من بعد ما جمعت هادو عدد الفروض كان على 4 كنجمع 4 على 4 كان 3 على 3 كان 2 على 2. دونك ديما مجموع عدد الفروض مقسوم على عدد الفروض. دونك هنا من بعد ما هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا مقسوم على 4 عطاني معدل الماده. هذا معدل الماده كنشدو وكنضربو في المعامل. هذا معدل الماده كنشدو وكنضربو في المعامل كيعطيني المعدل المعامل. فهمتوا؟ هادو عدد الفروض مقسوم مجموع عدد الفروض مقسوم على عدد الفروض، 1 2 3 4 زائد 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 على 4 تساوي معدل الماده. معدل الماده كنشدوه وكنضربوه في المعامل كيعطينا المعدل المعامل. مزيان صافي غنعمروا هاد الخانات كلهم بالنسبه لكل ماده. هادو 2 هذا زائد هذا مقسوم على 2، هادو 3 هذا زائد هذا زائد هذا مقسوم على 3 مضروب هنا ومضروب في المعامل معدل المعامل. من بعد ما كنساليو هاد الطريقه كنحسبوا مجموع المعاملات هذا زائد هذا زائد. خصكم يكون عندكم المعاملات مضبوطين، باش ما يجيكمش نقطه غلطه. هاد المعاملات كلهم كنجمعهم وكنكتبهم هنا مجموع المعاملات. المعدل المعامل كنجمعهم كلهم وكنكتبهم هنا. مزيان. من بعد ما كنجمع المعاملات كنكتب المجموع هنا، ومن بعد ما كنجمع المعدل المعامل كنكتبهم هنا. كنجي دونك شنو كندير؟ كناخذ مجموع المعاملات، كناخذ مجموع النقط هادو اللي عندي هنا مجموع النقط وكنقسمو على مجموع المعاملات. كناخذ مجموع النقط هذا وكنقسمو على مجموع المعاملات وكيعطيني المعدل العام ديال الدوره فهمتوا دابا؟ دونك هذه هي الطريقه لحساب
المعدل العام ديال الدوره خص يكون عندكم المعاملات، ويكون عندكم كل فرد كل ماده عدد الفروض ديالها. كل ماده كنجمع النقاط ونقسمهم على عدد الفروض. معدل الماده كنجمع المعامل، هذاك معدل الماده كنضربو في المعامل كيعطيني المعدل المعامل. فاش كنجمع هادو كنكتبهم هنا، وكنجمع هادو وكنكتبهم هنا، وكندير المجموع مقسوم على مجموع المعاملات كيعطيني المعدل العام. دونك هذه هي الطريقه الصحيحه اللي غتعطيكم معدل النقطه، المعدل العام ديال الدوره. كنتمنى لكم التوفيق والنجاح كلكم، ومزيد من حظ سعيد للجميع.